اما الا غادي تزوج وغادي تكون انك تكتب لا غادي نوافق انها تربى معانا نربيها، ما يقدرش شي واحد ياخذ لي الحضانه، حيت من بعد تقول لا ولا انا ما بغيتش البنت تبقى معايا. donc شنو ندير؟ نعاود نطلق ونعاود نطالب بالحضانه ونعاود؟ لا، حشومه تقول هاد الهضره، والله الا حشومه الصراحه. كيفاش ما باش نربيو معنا؟ ما يمكنش. هذا بغيتي تجيبي حتى واحد اخرى ما عندناش مشكل، فهمتي؟ اقسم بالله واخا يكون عندك، بالنسبة لي عادي انا التفكير عندك. ما عرفتش شنو نقول لك، كيبان لي ما بغيتيش، عارفه كيبان لي. لا، ماشي ما بغيتش، غير بنتي فاقت. ما عرفتش الموضوع عندك ما بغيتش يدخل لي العقل، ما عرفتش. كتباني لي انت ما باغاش المعقول. لا، انا باغا المعقول، علاش ما باغاش المعقول؟ ايوا الدري معقول وبان لي ما في ما يتعيب وما خسر لك من والو صراحه. قال لك بنتك الصراحة مرحبا. بغيت يعني ما قالش ما قالك حاجة. مشكل. شنو هو المشكل اللي عندك انت دابا؟ انا قالت ما لك عنديش زعما مشكل. تكبر وتجري عليها بحال زعما ما يوصل واحد الوقت. مالو هو حرام؟ مالو كبان لك عيب. الزنقه؟ لا، ولكن السي الفقي يعني ماشي عيب انني نطرح عليه بعض التساؤلات ويقول لي هو شنو كاين باش نفهم من وجهة النظر ديالو. هو راه ماشي ولد الحرام باش غيسمح في بنته على قبل الماكلة ولا قبل المصروف. ما كيبانش من وجهه، كيبان انسان معقول. هاك صراحه. لا، تيبان معقول. كل شي واحد اللي فيه الزيكزاك نقول لك هذا السيد راه بان لي معقول. حاجة وحده اللي بغيت نسولك، زعما في انت الصداقة ديالك ان شاء الله شحال طالبه في الصداق؟ ما عرفتش الصداق، على حساب هو الاستطاعة خاصك ديالته. تعرفي. خاصني نعرف. لان ضروري هنا تقولي هنا، حيت هنا باش يعرفها هو شحال شنو تابعه، خص هنا يعرف. وما يمكنش هو يا خدام خدمة يعني قليله وانا نقول ليه بغيت 100 مليون، او لو هو يكون وزير ونقول ليه بغيت 5 المليون، فهمتي كيفاش؟ على حساب المستطاع. 100 مليون غيشري لامين يامال؟ لا، انا غير قلت لك كمثال، فهمتيني؟ ايوا كيفاش 100 مليون؟ وتيقولي صداقك شحال؟ راه صداق العمرة راه باين شحال انت كتقولي. انا نقول 5 مغربية. ماشي مشكل، 5 مقبولة. ماشي شي حاجة. 5 مليون ما مقابلها. لا. علاش بغيتي 10؟ علاش لا؟ لا، ما قابلش ب5. علاش؟ واش مقابل؟ وهي قالت شحال، واش انا نقول شحال؟ ما قابلش بها وصافي. علاش ما قابلش؟ زعما بالنسبة لي كنشوف زعما بزاف ديال الحوايج وكذا، وكدير مجهود بحال زعما تزوج بها وراضي بها وبنتها وبزاف ديال الحوايج، ومن الفوق طالبه لك 5 المليون، كتحس بها bizarre. على التراضي بها تما داك الشتايا ما فهمتش شنو بغيتي تقول. بواسره خارجين على برا ولا كيفاش راضي بها؟ لا بزاف، انا جاتني 5. لا صافي ما بقيتش بغيت. ناري تقبل الورقة. هذا هو اللي كيكون غادي مزيان حتى الاخر كيتقبل. شنو راضي بيه؟ خسرتيها باش قلت لك. خسرتيها شنو باش اللي قلت راضي لك. بيه؟ الناس راه تيتزوجوا، تتلقى عندها 10 الولاد ومتزوج بها ومع شنو ها حاطها فوق راسو هنا خايف لا تطيح. انا كنت قابل جات- عليها، شنو قابل عليها؟ قابل عليا راه يلاه عندي 24 عام، ولا بقيت هنا نيت انا كون انا بغي نبقى هنايا ولا نتزوج شي واحد نيت، ولكن انا لا. هادشي علاش انا طلعت. اما كون بغيت نتزوج من هنا نيت راه نتزوج، وماشي غير 5 المليون نيت. يعني انا ما قلتش لك ما تستاهليش، ولكن انا جاتني بزاف. صافي الله يسهل عليك. امين يا رب، امين. علاش دابا ما ضرني. عرفت دابا هي راه ماشي 5 المليون غير البدل ولا شي حاجة. ضرني راسي والله، بحال لميس ملي تقلقات مع يحيى في السنوات الضياع. بزوجكم زوينين وغيجي تيم وغيخسركم. لا راه ما بالعكس والله ما كاين حتى شي حاجة علاش غتضاربوا ولا ما غتفاهموش ولا. ما المسالة مسالة مفاهمه، بجوجكم ما فيكم ما يتعيب. هادشي اللي بغيت نوصل، هادشي اللي بغيت نوصل. علاش غادي تضيعوا راسكم على والو؟ علاش؟ شنو هو اللي غادي تضيعوا؟ انا مني واحد يقول انا نقبل عليها، déjà هو غير من هادي من بعد تلقى عنده déjà واحد المفاهيم اخرين مدرقين. يلا يلا، هادي بانت وحده. مني واحد يقول انا نقبل عليها وانت طالع، علاش طالع؟ علاش طالع معايا؟ اللي طالع خاصو يكون موجد بزاف ديال الحوايج. خضر خضر. ماشي ما انا عرفتش. Donc انت باغي التعبير. باغي تطلع غير تقبل على بنات الناس، راه حتى هما كيقبلوا عليك. راه كنت جوج الناس، واحد كيقبل على الاخر، ماشي غير انت اللي غتقبل عليا، راه حتى انا غنقبل عليك. لا بغينا نقولوا انا ما قلتهاش. خانوا التعبير وصافي، ما عرفش يهضر، ولكن هو راه تيقي بيا، قلبه زوين وقلبه بيض وولد الناس. غنقول لك شي يكون شي ولد الحرام في البلاصة نهبطو، ولكن انا بالي مخلق، غير هو خانوا التعبير، ما عرفش يهضر. ياك هادشي اللي كاين؟ خانوا التعبير دابا. أنا مرة دكان اخرى شوية خضرين. يخونوا الفعل. ها. انا راه دكان شوية خضرين. لا، ما خضرينش. لا كنتي انت خضر، اما دكاله ما خضرينش. لا، هذا هضره ما عمرك تقولها. دابا السيدة ناوي مع المعقول ولا ما ناويش مع المعقول؟ انا ما ناويش. مع المعقول، علاش نطلع وندوي مع انت بغيتي؟ لا. علاش؟ علاش؟ شفتي علاش ما يمكنش انا نقبل بشي واحد يقول لي قابل عليها؟ واش كيفاش قابل راه عليها؟ غلط غلط، زلق، ما عرفش يهضر. انت مولات العقل، صافي راه غلط، انسان تيغلط، ما عرفش يهضر. غلط غلط، الله يسهل عليه، الله يسهل عليك اخويا. صافي، الفقيه خلى على راحته، صافي. سمحي لي يا اختي تكون تقلقتي ولا شي لعيبه، ما قصدت فيها لا، ما والو. تقلقتش، ما تقلقتش انايا من جهتي، ولكن تقلقت من جهة المفهوم ديالك لهذه النقطه، ان اي وحده مطلقه ولا ارملة ولا هذا يقول عليها شي حد قبلت عليها. اشنو قبلتي عليها؟ عادي. ما واخا زويناش تكون واخا الكلمة. تكون انت باقا بنت زعما ما مزوجاش، راه عادي. فهمتي؟ 5 المليون ما نعطاش لها، تقولي 5 ما نعطاش لها. يجي النهار اللي غتعطيها، من يطيح حبك على حجره، يطيح زنافرك على شي وحده، غادي تعطيها لها، تعطيها لها ماشي غير ب5، تعطيها لها مضوبله. هي راه تستاهل، ولكن كتحس بها فهمتي؟ داكشي علاش ما تستاهلش 5. ما فهمناش بغيتي تقول دابا، غير وصل لينا الفكره. ايوا تي زربانه. ولا زربه على صلاح كيقولوا، ولكن مش تصلاح. دابا الله يرحم والدي، الا ما صالحوا الجرة راه ما وقع حتى حاجه. انت اعتذر من هذيك الكلمة اللي قلتيها، ما خصكش تقولها، اعتذر منها. سمحي لي. ايوا زيدني اخويا، زيدني مليون، زيدني 6. سميتك؟ نسامحك. سميتك ما عارفاش. كوثر، كوثر. كوثر، سمحي لي كوثر، ديرهاش من قلة الصواب، والله ما تفهم والو. مشكل مشكل، الله يسهل عليك. امين يا ربي. صافي، مسامحين. بان ليا ما كاين زواج هنا. علاش؟ زعما كيبان لي ما مع السي اشنو سميتك، شنو سماك الله؟ حمزه. حمزه، ما بان ليا ما كاين معقول مع السي حمزه. علاش فهمتي باش ما كاينش معقول؟ علاش؟ لا، ماشي هو معقول، على بيني وبينه، اشنو غيكون بيني وبينه، اما كهو كشخص انا ما حددتش واش هو معقول ولا لا. وها هو طلب منك السماحة وقال لك ماشي وسمحي لي الكلام اللي قلت، وها ما كاينش مشكل. شنو هو الاشكال دابا انت عندك؟ واش اخويا بغيتي تتزوج بها على سنة الرسول ولا لا؟ بغيتو. بالمعقول. بالمعقول. قول اقسم بالله تبغيتها. ما موافقش على ولكن الصداق. هي على الصداق، باقي الصداق ما تفاهمناش عليه. قالت لك 5 مليون، شنو؟ نقص لي شي شويه. واش نقص لك، كنبيعو الكراسن هنا. نقص لك، حنا كنبيعو هنا التقاشر. راه 5 المليون راه ما فيهاش، راه هي هذيك، راه ثمن الاخر. لا، بزاف. اه. ما مسلكانيش الفقيه. شحال مسلكه؟ قولي شحال مسلكه. جوج. جوجاش؟ 2 مليون. قابله. 2 مليون باش نشد الطيارة للمغرب. لا لا، الطيارة ديالها نجي عندك. 3000 درهم، 4000 درهم. شتي انت، هو جابك في الشبكه، طيارة كاك دايرة، شتي. لا، الطيارة انا ماشي من هنا للمغرب كنمشي ب 3000 ريال. عمرك شي طيارة من السعودية ب2 مليون للمغرب؟ ثمن حنا ما عمرنا لا. مشينا. ماشي 2 مليون، و2 مليون انا كنقطع، نقول لك بالمغربي كنقطع 8000 درهم باش كنمشي مرة غير مشيه وحده، عاد باش كنرجع تاني راه بوحدها، راه هي هذيك 2 المليون. عرفت. ودابا واش انت باغا تزوجي؟ والله العظيم، اقسم بالله ما دابا واش انت باغا تزوجي ولا باغا ديري ال business؟ ما باغا ندير business انايا. ايوا أنا السيد قال لك 2 المليون، توكلي على الله، راه الزواج هذا. لا. انت لا. غتهلا فيها ولا ما غتهلاش فيها؟ نتهلا فيها. لا، جوج لا. ما غتخسر من والو. من والو. ايوا صافي، توكلي على الله. باين. توكلوا على لا. الله. لا، جوج لا، خمسة مزيانة، خمسة. توكلوا على الله، توكلوا على الله. نطلعوا لكم من النكافه. زغرتي، صلي صلي على النبي. واخا، صلا وحدة، جوج، ثلاثة. ديري ها اللي درتي. وعافاك باش نكملهم ما تهبطنيش، راه كتبقى فيا الفقصة. الله يهبط فيك الكرش. ثلاثه. صلاة والسلام على رسول الله، إلهي الجاه إلى جاه سيدنا محمد، اللهم الجاه العالي. يا بلاتي بلاتي، وكاين هما مازال ما تفاهموش. بلاتي هبط، هما مازال ما تفاهموش. علاش بقيت زغرتي لنا هنا؟ هما راه مازال ما تفاهموش. دابا نرجع للسيده، هاد السيد واش باغا ولا ما باغاش؟ هو شوف، انايا قلت لك عجبني، انسان زوين تبارك الله، خدام على راسو وكل شيء، ولكن كاين واحد الشروط اللي انايا بانياهم وما بغيتش ما نخسرهم. اشنا هما الشروط؟ دابا انت ما بغيتيش قلت لي حيت عطاك 2 المليون في الصداق، هادشي علاش ما بغيتيش. راه الفرق ثلاثة مشات. دابا انت على